أهلا وسهلا بكم وفيديو جديد عن موضوع التجريد من الجنسية. مفهوم التجريد من الجنسية. التجريد في اللغة العربية الفصحى هو نزع أو إلغاء أو إنهاء صفة أو علاقة. نلاحظ أن التجريد في قاموس المعاني الجامع يعني عزل صفة أو علاقة، والتجريد في الاصطلاح يعني إلغاء مواطنة شخص دون اختياره، ويعني أيضا نزع أو سحب أو إسقاط الجنسية من شخص رغما عنه، لأنه لو اختار ذلك لأصبح الأمر بمثابة تنازل أو تخلي اختياري أو إرادي عن الجنسية. عكس التجريد من الجنسية، التجريد من الجنسية عكسه التجنيس، وذلك لأن التجريد من الجنسية يعني نزع الجنسية من شخص ما، بينما التجنيس هو منح الجنسية لشخص ما. نلاحظ أن التجنيس هو منح جنسية أو ضم فرد إلى دولة معينة، وعكس التجنيس هو التهجير أو سحب الجنسية من شخص ما عنوة أي جبرا رغم إرادته. طبيعة التجريد من الجنسية أو خصائص التجريد من الجنسية. التجريد من الجنسية هو إجراء سيادي من جانب واحد، حيث تتخذ الدولة هذا الإجراء بإرادتها المنفردة ضد أحد رعاياها أو بعض رعاياها رغما عنه أو رغما عنهم، ولكنها ملزمة بتسبيب ذلك الإجراء عن طريق توضيح الأسباب والدلائل القانونية والواقعية التي دعتها لسحب جنسيتها من بعض رعاياها، وذلك احتراما لمبدأ عدم جواز تجريد المواطن من جنسيته تعسفا. وفي كتاب شرح أحكام قانون الجنسية العراقية رقم 26 لسنة 2006، المؤلف عباس العبودي، الصفحات من 46 حتى 51، نلاحظ أن هذا الكتاب ذكر مبدأ عدم جواز حرمان أي شخص من جنسيته، لأنه سوف يترتب على هذا المبدأ ما يسمى بانعدام الجنسية، كما أن الشخص لن يستطيع السفر من دولة إلى أخرى لعدم حصوله على جواز سفر يتيح له الانتقال من دولة إلى أخرى. ومن الدراسات التي تناولت مبدأ عدم تجريد المواطن من جنسيته تعسفا تلك الدراسة للمؤلف الباحث حسن عبد الرحيم السيد، مقال علمي منشور في المجلة الدولية للقانون التابعة لكلية القانون جامعة قطر. نلاحظ أيضا أن التجريد من الجنسية إجراء استثنائي على الأصل، حيث أن الأصل أن الجنسية حق لكل مواطن مولود لأبوين يحملان جنسية دولة المولد، وهذا ما يسمى بحق الميلاد أو حق الدم، وهي الجنسية الأصلية للشخص. والجنسية حق أيضا لكل شخص اكتسب جنسية الدولة عن طريق الولاء لها أو الإقامة القانونية الكاملة فيها، وهو ما يسمى بالتجنس، وهذه هي الجنسية المكتسبة. فالجنسية حق أصيل للأشخاص وليست منحة من أحد، ونزعها يمثل انتهاك صريح وواضح للمادة 15 من الإعلان العالمي لحقوق الإنسان. نلاحظ أن المادة 15 من الإعلان العالمي لحقوق الإنسان تنص على أن: واحد، لكل فرد حق التمتع بجنسية ما. اثنين، لا يجوز تعسفا حرمان أي شخص من جنسيته ولا من حقه في تغيير جنسيته. نلاحظ أيضا أن الدولة ملزمة قانونا أمام المجتمع الدولي بالآتي: أولا، الاعتراف برعاياها وحمايتهم والدفاع عنهم، وذلك بموجب أحكام القانون الدولي العام، ومن ذلك اتفاقية بشأن
خفض حالات انعدام الجنسية الصادرة عن مكتب المفوض السامي حقوق الإنسان بالأمم المتحدة، والتي جاء فيها في المادة 1 تمنح كل دولة متعاقدة جنسيتها للشخص الذي يولد في إقليمها. كما جاء في المادة 8 تمتنع الدول المتعاقدة عن تجريد أي شخص من جنسيته إذا كان من شأن هذا التجريد أن يجعله عديم الجنسية. وجاء في المادة 9 لا يجوز للدول المتعاقدة تجريد أي شخص أو أي مجموعة من الأشخاص من جنسيتهم لأسباب عنصرية أو دينية أو سياسية، وهكذا. نلاحظ أن الدولة مسؤولة أيضا عن تفادي أزمة وجود الأشخاص عديمي أو فاقدي أو مجهولي الجنسية، وهم هؤلاء الأشخاص الذين لا يحملون جنسية أي دولة. نلاحظ في موقع الأمم المتحدة أن تعريف الشخص عديم الجنسية هو ذلك الشخص الذي لا تعتبره أي دولة مواطنا فيها بمقتضى تشريعها، وذلك وفقا للمادة 1 من اتفاقية عام 1954. ومن الأمثلة الدالة على مشكلة عديمي أو فاقدي أو مجهولي الجنسية أزمة الأشخاص البدون في دولة الكويت خصوصا ودول الخليج العربي بوجه عام. البدون في دولة الكويت هم غير محددي الجنسية أو عديمو الجنسية بحسب تسمية الحكومة الرسمية، وهم أيضا أشخاص يقيمون بصورة غير قانونية، حيث يمثل هؤلاء الأشخاص فئة سكانية تقيم في الكويت بصورة غير قانونية ولا يحملون الجنسية الكويتية أو جنسية دولة أخرى. ويعني مصطلح البدون أشخاص بدون أي جنسية. والبدون لا يتمتعون بمزايا المواطنين مثل الحصول على أراضٍ سكنية والقروض والمشاركة في الانتخابات. احنا نقول عنهم مقيمين بصورة غير قانونية، ولكن احنا اليوم مشكلتنا الأساسية في انعدام الحقوق. وأبناء البدون الذين ولدوا وعاشوا في البلاد لا يرتادون نفس المدارس التي يقصدها أبناء الكويتيين، ولا تصدر لهم وثائق مثل شهادات الميلاد والزواج والوفاة. ويقول البدون إن خيارات العمل والتعليم والرعاية الصحية محدودة. مثال آخر على أزمة الأشخاص عديمي أو مجهولي الجنسية أزمة الأكراد الفيليين أو الفيليون في دولة العراق. نلاحظ أن مركز البيضر للدراسات والتخطيط أشار إلى ملخص دراسة كمية نشرتها المفوضية السامية للأمم المتحدة لشؤون اللاجئين في العراق، وقد تحدثت هذه الدراسة عن حالات انعدام الجنسية ومخاطر غيابها في العراق، مجتمعات الأكراد الفيليين والبدون في دولة العراق كنموذج عملي على تلك الظاهرة. نلاحظ أن الفيليون أو الأكراد الفيلية هم قبيلة كردية متمركزة في بغداد والمناطق الحدودية بين العراق وإيران، ولهم لهجة خاصة بهم تسمى اللهجة الفيلية. ويلاحظ أيضا أنهم مسلمون من الشيعة على المذهب الجعفري الاثنى عشري. أبويا انتقل من فترة الثمانين لحد 2003 5 مرات. احنا منتقلين من مكان لمكان في سبيل لا تنكشف هويتنا بالمنطقة. يلاحظ أيضا أن التجريد من الجنسية يمثل إجراء عقابي للشخص الذي نزعت منه جنسيته، حيث يمثل ذلك الإجراء عقوبة أصلية أو تكميلية أو تدبير احترازي يقي الدولة من أفعال أحد رعاياها. يلاحظ أيضا أن التجريد من الجنسية إجراء نهائي دائم، حيث يختلف التجريد من الجنسية عن أوامر الاستبعاد المؤقتة التي تصدرها بعض الدول لمنع مواطنيها من الدخول بصفة مؤقتة. ويختلف التجريد من الجنسية عن إلغاء جواز السفر الذي يستخدم لدخول الأشخاص داخل دولة ما. كما يختلف أيضا التجريد من الجنسية عن رفض الدولة إصدار وثائق رسمية مثل
تصاريح السفر والإقامة لبعض الأشخاص. سند التجريد من الجنسية أو الأساس القانوني للتجريد من الجنسية أو الصور القانونية للتجريد من الجنسية. قد تأخذ هذه العقوبة التي تعني التجريد من الجنسية صورة قرار وزاري نهائي يصدر عن رئيس مجلس الوزراء أو الوزير المختص، وزير الداخلية غالبا، مثل قرار رئيس مجلس الوزراء المصري الصادر بتجريد الناشطة السياسية غادة نجيب من جنسيتها المصرية، وهي سياسية معارضة متزوجة من الممثل المصري هشام عبد الله. وهناك أيضا قرار رئيس مجلس الوزراء المصري الصادر بتجريد السيدة آية مصطفى من جنسيتها المصرية بسبب تجنسها بالجنسية الإسرائيلية دون إذن سابق من الحكومة المصرية. وهناك أيضا قرار رئيس مجلس الوزراء المصري الصادر بتجريد المخرج واليوتيوبر الشهير وائل الصديقي من جنسيته المصرية بسبب تجنسه بالجنسية الأمريكية دون إذن سابق من الحكومة المصرية. أيضا قد يأخذ التجريد من الجنسية صورة حكم قضائي نهائي بات صادر عن محكمة الدولة المختصة، مثل الحكم القضائي الصادر بتجريد الإرهابي عبد الناصر بن بريكة من جنسيته الأسترالية في أستراليا. نلاحظ هذا المقال الذي عنوانه أستراليا تنزع جنسية رجل دين إسلامي، وأصبح عبد الناصر ابن بريكة أول شخص يجرد من جنسيته وهو ما زال في أستراليا، ولا يسمح القانون الأسترالي بتجريد شخص من الجنسية إلا إذا كان يحمل جنسية أخرى. هناك أيضا حكم قضائي صادر بتجريد الإرهابي المغربي الأصل أحمد السحنوني اليعقوبي من جنسيته الفرنسية في فرنسا. في ذلك المقال نقرأ: الحكومة الفرنسية ترفع عصا التجريد من الجنسية في وجه الجهاديين. وكانت الحكومة الفرنسية قد أصدرت مرسوما يحمل توقيع كل من رئيسها ووزير داخليتها يقضي بتجريد الجهادي الفرنسي المغربي من جنسيته الفرنسية، وهو الشخص الذي يسمى أحمد السحنوني اليعقوبي. أسباب التجريد من الجنسية. أسباب التجريد من الجنسية قد تكون أسباب سياسية، وقد تكون أسباب جنائية، وقد تكون أسباب مدنية وإدارية. بالنسبة للأسباب السياسية يتخذ التجريد من الجنسية كإجراء سياسي ضد الأقليات العرقية، وهنا يأخذ قرار التجريد من الجنسية شكل التطهير العرقي التمييزي بين الناس على أساس اللون أو الجنس أو الدين أو الرأي أو الفكر أو الأصل، حيث تتبرأ الدولة من فصيل معين يعيش داخلها وتنزع عن هذا الفصيل جنسيتها، مثل تجريد اليهود من الجنسية في دولة ألمانيا النازية. كما نعلم أن النازيين قاموا بتجريد اليهود من جنسيتهم الألمانية، وقد نص قانون الجنسية الألماني الأساسي الحالي في الفصل 116 على أن المواطنون الألمان السابقون الذين سلبت منهم الجنسية بين 30 يناير من عام 1933 و 8 مايو من عام 1945 لأسباب سياسية وعرقية أو دينية وجب تجنيسهم وأطفالهم من جديد، وهذا ما يسمى بإعادة تجنيس المواطنين الألمان الذين نزعت عنهم ألمانيا النازية الجنسية لأسباب عنصرية تمييزية كما قلنا من قبل. هناك أيضا تهديد النساء الإيرانيات خالعات الحجاب بالتجريد من الجنسية الإيرانية،
حيث هددت الحكومة الإيرانية النساء رافضات الحجاب الإجباري بتجريدهن من الجنسية الإيرانية. وهناك أيضا تجريد المسلمين من الجنسية الهندية، حيث عملت الحكومة الهندية على تجريد مواطنيها المسلمين من الجنسية على أساس التطهير العرقي والتمييز على أساس الدين أيضا. وهناك أيضا تجريد المسلمين من الجنسية البريطانية على أساس الدين، حيث سنت الحكومة البريطانية عدة قوانين تسمح بتجريد المسلمين من جنسيتهم الإنجليزية. أيضا قد يتخذ التجريد من الجنسية كإجراء سياسي ضد المعارضين السياسيين، مثل تجريد الناشط السياسي بام مينا هوانغ من جنسيته الفيتنامية، وهو أستاذ جامعي ومعارض سياسي يحمل الجنسيتين الفرنسية والفيتنامية، وهو أيضا عضو في حزب فيتان، الحزب الديمقراطي السلمي في دولة فيتنام. وهناك أيضا الناشط السياسي الشيوعي الأديب ألكسندر سولجينيتسين، الذي تم تجريده من جنسيته الروسية. على موقع العربية نقرأ مقال بعنوان: طرد هؤلاء من روسيا وفقدوا الجنسية. ومن بين هؤلاء الأديب الروسي ألكسندر سولجينيتسين، الذي سحبت منه جنسيته في عام 1974 وطرد من روسيا، وصودرت جميع مؤلفاته وكتاباته. هناك أيضا تجريد الناشط السياسي الإخواني حاكم المطيري من جنسيته الكويتية، وقد تم تجريد الناشط السياسي حاكم المطيري بسبب آرائه السياسية كما هو معلوم، بجانب ما قام به هذا الشخص من نشر بيانات تحريضية ضد دولة الكويت. بالنسبة للأسباب الجنائية، قد يتم تجريد الشخص من جنسية الدولة كعقوبة أو تدبير احترازي بسبب أفعاله الإجرامية الخطيرة التي تمس أمن وسلامة وسيادة الدولة، بين قوسين أمن الدولة القومي، بحيث يكون ذلك المساس خارجيا يتم من خارج الدولة، أو داخليا يتم من داخل الدولة، أو سلميا يتم في أوقات السلم أو في أوقات السلام، أو حربيا يتم في أوقات وظروف الحرب، مثل جرائم التخابر مع الأعداء والانضمام لجماعات معادية للدولة. ومن هذه التطبيقات جرائم الإرهاب التي أشير إليها في القانون الاتحادي رقم 7 لسنة 2014 الصادر بمكافحة العمليات الإرهابية في دولة الإمارات. نلاحظ فصول القانون الاتحادي في شأن مكافحة الجرائم. سنجد مثلا الباب الثاني: الجرائم الإرهابية وعقوباتها. الفصل الأول: جرائم العمليات الإرهابية. الفصل الثاني: الجرائم المتعلقة بتنظيم الإرهاب. الفصل الثالث: جرائم التآمر على ارتكاب الأعمال الإرهابية. الفصل الرابع: جرائم تمويل الإرهاب. وهكذا إلى آخر هذا القانون. وهناك أيضا الجرائم الموجهة ضد أمن الدولة الخارجي في المواد من 98 إلى 128 في قانون رقم 11 لسنة 2004 بإصدار قانون العقوبات في دولة قطر، مثل جرائم حمل السلاح ضد الدولة، وارتكاب فعل عمدي يمس باستقلال وسلامة الدولة، والتخابر مع دولة أجنبية ضد مصالح الدولة،
وإعانة العدو على الدولة، سواء كانت هذه الإعانة إعانة معنوية عن طريق إمداد العدو بمعلومات وأسرار تخص الدولة، أو مادية عن طريق إمداد العدو بمستندات وأدوات وأسلحة ضد الدولة، وهكذا إلى نهاية ذلك الفصل. وهناك تطبيق عملي في المملكة العربية السعودية، والتي أسقطت جنسيتها عن حمزة بن أسامة بن لادن نتيجة إعلانه القيام بعمليات إرهابية خلفا لوالده أسامة بن لادن. نلاحظ ذلك الخبر الذي عنوانه: السعودية أسقطت جنسية حمزة ابن لادن، وذلك بعد أن هدد بالقيام باعتداءات إرهابية ضد الولايات المتحدة الأمريكية، وظهوره كزعيم جديد لتنظيم القاعدة المسلح الإرهابي. هناك أيضا أسباب مدنية وإدارية تؤدي إلى تجريد الشخص من جنسيته، وقد ترجع هذه الأسباب إلى خطأ الشخص المصحوب بسوء نية أو غش أو احتيال في إجراءات التجنس، كادعاء شخص الزواج من امرأة أجنبية لكسب الجنسية دون أن يثبت لدى الدولة صحة ادعائه. على سبيل المثال، قد يدعي شخص أنه متزوج من مواطن بريطاني من أجل الحصول على الجنسية الإنجليزية، ولا يستوفي شروط تقديم طلب التجنس على أساس الزواج، أو قد يتلاعب في بعض المستندات أو يزور فيها ليحصل على الجنسية من خلال مستندات مزورة أو مستندات غير كاملة. أيضا قد يدعي الشخص حمله إقامة أو جنسية لدولة معينة عن طريق جوازات سفر وتأشيرات مزورة، وبالطبع نحن نعلم أن هناك مستندات وتأشيرات وجوازات سفر مزورة تباع ويتم الاحتجاج بها من قبل أصحاب المصلحة في تزوير هذه المستندات من أجل السفر إلى دولة معينة يقصدها الشخص طالب تزوير ذلك المستند. وفي حالة ثبوت الخطأ تزول الجنسية المكتسبة عن الشخص إعمالا لقاعدة ما بني على باطل فهو باطل، وقاعدة الغش يفسد كل شيء. أهم آثار أو عواقب أو نتائج أو تبعيات التجريد من الجنسية: 1. النفي أو الإبعاد أو الطرد أو الترحيل. في الكثير من الأحيان يحدث نفي للشخص الذي سحبت عنه جنسيته، وقد لا يؤدي التجريد من الجنسية إلى فقدان الفرد حق الإقامة القانونية في البلد الذي سحب جنسيته، ولكن غالبا ما يضطر هذا الشخص إلى مغادرة هذه الدولة لعدم وجود أي رابطة ولائية أو سياسية أو اجتماعية أو إدارية بينه وبين هذه الدولة. 2. إنهاء خدمة الشخص العسكرية، وذلك إذا كان ملتحقا بخدمة جيش الدولة التي نزعت منه جنسيتها، وكذلك يعفى الشخص من أداء الخدمة العسكرية في الدولة التي نزعت منه جنسيتها لو لم يكن قد التحق بها. 3. انقضاء التزام الشخص بدفع الضرائب، وذلك للدولة التي نزعت جنسيتها منه. 4. عزل الشخص من وظيفته العمومية وعدم جواز ترشحه لشغل أي وظيفة عامة داخل الدولة، حيث تشترط أغلب قوانين الخدمة المدنية أن يتمتع الموظف العام الذي يخدم مرافقها العامة بجنسية الدولة. على سبيل المثال نذكر المادة 10 والمادة 107 من الفصل الثالث انتهاء الخدمة في قانون الخدمة المدنية القطري رقم 1 لسنة 2000. نلاحظ في قانون الخدمة المدنية القطري المادة 10 في الفصل الأول تعريف وأحكام عامة: يشترط في من يعين في إحدى الوظائف: 1. أن يكون قطري الجنسية، كما تنص المادة 107 على أن تنتهي خدمة الموظف لأحد الأسباب الآتية: 8. إسقاط الجنسية أو سحبها من الموظف القطري.
مثال آخر ما جاء في الفصل 17 الباب الثاني الانتداب، والفصل 76 في القسم الخامس الانقطاع عن مباشرة الوظيفة في قانون الوظيفة العمومية في تونس عدد 122 لسنة 1938. نلاحظ في قانون الوظيفة العمومية في تونس الباب الثاني الانتداب الفصل 17 لا يمكن لأي شخص أن يعين في خطة موظف للدولة أو لجماعة عمومية أو لمؤسسة عمومية ذات صبغة إدارية. واحد، إذا لم يكن محرزا على الجنسية التونسية. ونلاحظ في القسم الخامس الانقطاع النهائي عن مباشرة الوظيفة الفصل 76 إن الانقطاع النهائي عن مباشرة الوظيفة الذي يفضي إلى التشطيب على اسم الموظف من الإطارات وفقدان صفة الموظف يكون ناتجا عن: واحد، فقدان الجنسية التونسية أو الحقوق المدنية. كنت موظفة في وزارة الصناعة، يعني أنا طلعوني من وزارة الصناعة لأصل الجنسية. يعني أنت عراقي وعندك شهادة جنسية عراقية وعندك هوية عراقية، بس ما عندك مواطنة عراقية. أنت ما يحق لك تصير ضابط بالجيش العراقي، أنت ما يحق لك تتعين في وزارة التجارة. أيضا يؤدي التجريد من الجنسية إلى حرمان الشخص من حقوقه السياسية والمدنية، وهي الحقوق المتعلقة بمشاركة الشخص في الحياة المدنية والاجتماعية والاقتصادية والسياسية داخل دولة معينة، مثل حقوق التنقل داخل الدولة والانتخاب والتصويت والترشح لشغل مناصب إدارية أو سياسية داخل الدولة. كما نعلم أن الحقوق المدنية والسياسية للشخص هي فئة من الحقوق التي تحمي حريات وحقوق الأفراد من التعدي عليها من قبل الحكومات والمنظمات الاجتماعية والأفراد، بما يضمن قدرة الفرد على المشاركة في الحياة المدنية والسياسية للمجتمع والدولة دون تمييز أو اضطهاد. أيضا يؤدي التجريد من الجنسية إلى حرمان الشخص من خدمات الدولة له، مثل حرمانه من خدمات التأمين الصحي العلاجي المجاني والتعليم الجامعي وما قبل الجامعي، والحصول على بطاقة تموين ووثائق رسمية من الدولة التي نزعت منه جنسيتها. يؤدي أيضا التجريد من الجنسية إلى تجريد الشخص من ممتلكاته العقارية، وذلك بالنسبة للدول التي تحظر تملك الأجانب للعقارات داخلها، مثل قانون حظر تملك الأجانب للعقارات في ليبيا. نلاحظ في القانون الصادر في عام 1960 بشأن حظر تملك غير الليبيين للعقارات، المادة 1 جاء فيها يحظر على غير الليبيين سواء كانوا أشخاصا طبيعيين أو اعتباريين اكتساب ملكية العقارات بالمملكة الليبية المتحدة إلا بإذن خاص يصدر وفقا للمادة 3، وهذا الحظر يشمل الملكية التامة كما يشمل ملكية الرقبة أو حق الانتفاع. وجاء في المادة 4 يكون باطلا كل تصرف يصدر لغير ليبي بالمخالفة لأحكام هذا القانون. وهناك قوانين تحظر تملك الأجانب للأراضي الزراعية في مصر، مثل القانون رقم 37 لسنة 51. نلاحظ أن هذا القانون قد نص على الآتي: المادة 1 يحظر على غير المصريين سواء كانوا أشخاصا طبيعيين أم اعتباريين اكتساب ملكية الأراضي الزراعية والأراضي القابلة للزراعة والأراضي الصحراوية بالمملكة المصرية، ويشمل هذا الحظر الملكية التامة كما يشمل ملكية الرقبة أو حق الانتفاع. وهناك أيضا قرار رئيس الجمهورية العربية المتحدة الصادر بقانون رقم 15 لسنة 1963، وقد جاء في هذا القانون المادة 1 يحظر على الأجانب سواء كانوا أشخاصا طبيعيين أم اعتباريين تملك الأراضي الزراعية وما في حكمها
من الأراضي القابلة للزراعة والبور والصحراوية في الجمهورية العربية المتحدة، ويشمل هذا الحظر الملكية التامة كما يشمل ملكية الرقبة أو حتى الانتفاع. أيضا قد يؤدي التجريد من الجنسية إلى إيذاء زوجة وأبناء الشخص الذي نزعت عنه جنسيته، ففي بعض التشريعات تمتد آثار التجريد من الجنسية إلى زوجة الشخص أيضا، وقد نصت المادة 24 من قانون الجنسية الجزائري الوارد في الأمر رقم 86 لسنة 1970 على أن يمكن مد التجريد من الجنسية الجزائرية إلى زوجة الشخص المعني بالأمر، أي الشخص الذي نزعت منه جنسيته، وأولاده القُصّر. نلاحظ معا هذا القانون ونلاحظ المادة 24 التي جاء فيها يمكن تمديد التجريد من الجنسية إلى زوجة المعني بالأمر وأولاده القُصّر. أيضا يمكن أن يؤدي التجريد من الجنسية إلى إيذاء الشخص الذي اكتسب الجنسية بالتبعية للشخص الذي نزعت منه جنسيته، حيث يزول الشيء بزوال أساسه وينهار الفرع بانهيار الأصل. ففي بعض التشريعات تمتد آثار التجريد من الجنسية إلى أتباع الشخص أيضا، وقد نصت المادة 17 من قانون الجنسية المصري رقم 26 لسنة 1975 على أن يترتب على سحب الجنسية في الأحوال المنصوص عليها في المادة 15 زوالها عن صاحبها وحده، على أنه يجوز تضمين قرار السحب سحبها كذلك عمن يكون قد اكتسبها معه بطريق التبعية، أي أن زوال الجنسية الأصلية يؤدي إلى زوال الجنسية التبعية أو الجنسية الفرعية. نلاحظ في هذا القانون أن المادة 17 منه قد نصت على الآتي: يترتب على سحب الجنسية زوالها عن صاحبها وحده، على أنه يجوز أن يتضمن قرار السحب سحبها كذلك عمن يكون قد اكتسبها معه بطريق التبعية كلهم أو بعضهم. وإلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أتمنى أن ينال الفيديو إعجاب حضراتكم، وشكرا على حسن المتابعة.